كفاك ترتعشان يا أبتي، كفاك ترتعشان يا أبتي، وصوتك قد تهدج وارتعد، بدأت خيانات الجسد. كفاك ترتعشان يا أبتي، وصوتك قد تهدج وارتعد، بدأت خيانات الجسد. ما عاد صوتك زعقة النسر المتل على الحمائم كالغضب، ما عاد يبني في فضاء البيت زلزالا تجف به المفاصل كالحطب، ما عاد يفتك في عزائمنا فيوقفنا قصب، ينقض في أسماعنا رعدا فتصطك الركب، ونحس سطح البيت يرتج. ما عادت امرأة معثرة الخطى يسطو عليها الصوت تشعر ظهرها ينحل في الفقرات تنفرط الزرد. مر الزمان محى الملامح، لم يعد في وجهك الوهج. ما عادت العينان تصطليان بالنار التي نخشى نقابلها فيلفحنا اللهب، بدأ الحنان يطل من فسحات غيمهما، وفي العينين قد سكن الرمد. كان الحنان وراء جهامة العينين وحدهما تستر واحتجب. غامت أمامك فسحة الدنيا وضاعت نبرة الأصوات فيها، والعظام تلين تعجز عن سند، وغرقت في الصمت البليد كأن جسمك قد رقد. الظهر مال فصرت تحتاج العصا، بدأت خيانات الجسد. ضحك الصغار وأنت ترجف، واستزاد الضحك حين تعثرت كلماتك الأولى على شفتين قد غطاهما بعض الزبد، بدأت خيانات الجسد. ضحك الصغار وأنت ترجف، واستزاد الضحك حين تعثرت كلماتك الأولى على شفتين قد غطاهما بعض الزبد. وتعثرت أفكارك الأولى على عتبات ذاكرة مهرأة، وحين تعثرت قدماك وانداح التعب ضحكوا عليك. آباؤهم لم يخبروهم كيف كانوا يجفلون لوقع خطاك، أو كم يهلعون لدى سماع النعنعة. أخفوا امتلاءك بالأغاني المفرحة، وسعوا إلى زمن تغص به وليس لهم سوى سلع سينبتها انتحاؤك مربحة. بدأت خيانات كثيرات، وأولها خيانات الجسد. ما عاد ينفع أن نزيد عليك جرعات المرارة في دوائك، فار الحليب وفاضت النسوان والصبوات نهرا من إنائك. مت يا أبي، مت كي ترى حبي الذي أخفيت عنك طوال عمري في رثائك. مت يا أبي، كن حاسما سيفا مضى كي يحسم الوقت. أطفئ فتيلك، قد أضاء الدرب ما يكفي ونخشى أن يغطيه الدخان. مت مستريحا، نحن أشعلنا مشاعلنا من اللهب الذي كنت. ما عاد يعطينا الزمان ما يستحق عناء قلب من نبي أو ما يضاه به المكان. قد آن أن ترتاح، لكن لا تقلها يا أبي، لا تجعل الحمقى هنا يخفون جذوة ما أتيت، ويوقدون لموت رائدهم شموع تغافل العجز الغبي. بدأت خيانات الذين نسوا ما يومها كنت. أمسك بصورتك التي في النسل أنبت، أمسك بما غرست يداك من المهابة في الصدور. أرهم إذن كم تخسر الدنيا إذا مت. مت يا أبي، الآن مت، لا
لا تنتظر عجزا جديدا في الضمور، مت واقفا، اغرب كما أنت أو مت كما كنت، أرهم بأنك تستطيع اليوم أن تختار موتا، فكما خلقت تموت. ربك لم يقل كن مثل ما كونت غيرك قبل خلقك، أو كما خلق الذين أتوا إلى دنيانا بعدك، بل قال يا ولدي أريدك أن تكون فكن كما أنت، ليصير هذا الكون عبدك. مت كي نقول وكلنا أسف خسرناه، كي لا نقول أراح وارتاح. مت كي أراك، ربك لم يقل كن مثل ما كونت غيرك قبل خلقك، أو كما خلق الذين أتوا إلى دنيانا بعدك، بل قال يا ولدي أريدك أن تكون فكن كما أنت، ليصير هذا الكون عبدك. مت كي نقول وكلنا أسف خسرناه، كي لا نقول أراح وارتاح. مت كي أراك، أو مت لكي أكبر وتظل ملء البال فواحا.